السلام عليكم. محاضرة اليوم حول genetics of bacteria، وراثة البكتيريا. The science of genetics defines and analyzes heredity or constancy and change in the vast array of physiological functions that form the properties of organism. علم الوراثة ممكن أن يعرف على أنه التوريث أو ثبات الصفات في مجموعة واسعة من الوظائف الفسلجية التي تشكل الصفات للكائن. الجين the unit of heredity which composed of segment of DNA that carries in the nucleotide sequences information for specific biochemical or physiological properties. تعريف الجين هو الوحدة الأساسية للوراثة التي تتكون من قطعة من ال DNA التي تحمل معلومات وراثية بالنيوكليوتيدات بتتابع نيوكليوتيدات، والتي تكون خاصة لصفات بايوكيميكال أو فسلجية خاصة. DNA nucleic acid found in cells, the genetic material that specifies protein synthesis in cells. DNA هو حامض النووي الموجود في الخلايا، ويعتبر المادة الوراثية الخاصة بتصنيع البروتينات في الخلية. RNA a polymer of ribonucleotides، والRNA هو عبارة عن متعدد الرايبونيوكليوتيد. Chromosomes the DNA molecule that package into thread-like structure inside nucleus. الكروموسوم هو جزيئات DNA تكون معبأة وبشكل خيطي التركيب داخل النواة. Each chromosome is made up of DNA tightly coiled many times around protein called histones that support its structure. يكون كل كروموسوم مصنوع من ال DNA ويكون ملفوف بصورة قوية عدة مرات حول بروتينات خاصة تسمى الهستونات، التي تكون ساندة لتركيب جزيئات ال DNA والتي تعطي الشكل كروموسومي. Chromosome. Each chromosome has construction point called the centromere, which divides the chromosome into two sections. إذن كل كروموسوم يحتوي على منطقة متقلصة تسمى بالسنترومير، تقسم الكروموسوم إلى جزئين أو يسمى ذراعين. two arm. The short arm of the chromosome is labeled to P arm. The long arm of the chromosome is labeled the Q arm. إذن هذه المنطقة التي تقسم الكروموسوم إلى مقطعين أو إلى ذراعين، هناك ذراع طويل وذراع قصير. الذراع القصير مختصرا يرمز له بالبي، والذراع الطويل يرمز له بالكيو. The location of the centromere on each chromosome gives the chromosome its characteristic shape. موقع السنترومير في كل الكروموسوم يعطي خواص شكلية للكروموسوم and can be used to help describe the location of specific gene، والذي يساعد على تحديد مواقع الجينات على الكروموسومات. Chromosomes vary in number and shape among living things. كروموسوم يختلف بالحجم والشكل باختلاف الكائنات الحية. Most bacteria have one or two circular chromosomes. معظم البكتيريا تحتوي واحد أو اثنان من الكروموسومات التي تكون
حلقية الشكل. Whereas human, along with other animals and plants, have linear chromosomes that are arranged in the nucleus. بينما يكون الإنسان وكذلك العديد من الحيوانات والنباتات تحتوي على كروموسومات تكون خيطية وتترتب داخل النواة. Nucleic acid, a pentose, phosphate and 4 nitrogenous bases. الأحماض النووية تتكون من سكر البنتوز بالإضافة إلى الفوسفات وكذلك 4 قواعد نيتروجينية. Pentose sugar are of 2 types, either deoxyribose such as in DNA or ribose in RNA. بالنسبة للسكر الخماسي سكر البنتوز يكون إما منقوص الأكسجين كما في ال DNA أو يكون سكر رايبوز بال RNA كما نلاحظ بالشكل الواضح أمامنا. Nucleotides. Nucleotides are organic molecules that serve as subunit of nucleic acid like DNA and RNA. نيوكليوتيدات هي مركبات عضوية تعمل أو تكون هي عبارة عن الوحدة التركيبية للأحماض النووية في ال DNA وال RNA. It's considered as building block of nucleic acid. إذن تكون أو تعتبر الوحدة التركيبية البنائية بالأحماض النووية. Nucleotides are composed of phosphate bonding to pentose 5 carbons and 2 nitrogenous base. النيوكليوتيدات تتكون من فوسفات يرتبط مع سكر البنتوز وهو سكر خماسي بالإضافة إلى ارتباطه مع القواعد النيتروجينية. Nucleoside, the combination of base with sugar pentose called nucleoside. إذن النيوكليوسيد هي ارتباط ما بين القاعدة النيتروجينية والسكر الخماسي الذي هو من نوع البنتوز. هذا الارتباط ما بين القواعد وما بين السكر الخماسي يسمى بالنيوكليوسيد. Genetic information is stored as sequence of bases in deoxyribonucleic acid. المعلومات الوراثية تخزن على شكل تتابعات للقواعد في ال DNA deoxyribonucleic acid except in bacteriophage and some viruses such as reovirus and numerous plants and animal in ribonucleic acid. بعض الاستثناءات مثل العافيات البكتيرية البكتريوفاج وبعض الفيروسات مثل فيروس ريوفيروس وكذلك عدد من الحيوانات والنباتات تكون المعلومات الوراثية موجودة على ال RNA ribonucleic acid. All types of cells contain 4 units or base linked to various sequences by 3 to 5 phosphodiester. كل أنواع الخلايا تتكون من 4 وحدات أو 4 قواعد. هذه ال4 قواعد النيتروجينية ترتبط بواسطة تتابعات أو أواصر من نوع الفوسفودايستر بوند تربط الطرف الثالث مع الطرف الخامس من السكر. There are 4 kinds of nitrogenous bases in DNA. هناك 4 أنواع من القواعد. These fall into 2 classes, purine and pyrimidine.
إذن يمكن تصنيف هذه الأربع قواعد نيتروجينية إلى مجموعتين أو صنفين، هي البيورينات والبرميدينات. The purine bases are referred to as adenine and guanine. يرمز لها A and G، الأدينين A والجوانين بالG. And the pyrimidines as T and C، thymine and cytosine. In RNA there is a uracil U base instead of the T that paired by hydrogen bond in the center of molecule. إذن هذه الأربعة قواعد تكون بالدي ان اي هي عبارة عن مجموعتين، هي البيورينات والبرميدينات. البيورينات هي الأدينين والجوانين، بينما البرميدينات هي عبارة عن الثايمين والسيتوسين. يكون في الار ان اي اليوراسيل يرمز له يو بدلا من الثايمين الذي يرتبط بواسطة أواصر هيدروجينية في مركز هذه الجزيئة. Most DNA molecules are double strand with complementary bases such as adenine, thymine, guanine, cytosine. إذن في حالة DNA معظم DNA أو جزيئة DNA تكون عبارة عن دبل ستراند، خيط مزدوج ثنائي يرتبط مع بعضهم بمتمم مع بعض البعض، كما في الأدينين يرتبط بالثايمين والجوانين يرتبط بالسيتوسين. The complementary of the bases enable one strand template strand to provide the information for copying or expression of the information in other strand. يكون الخيط الأول هو عبارة عن قالب للثاني ويزود الثاني بالمعلومات التي تعبر عن المعلومات الوراثية. Properties of DNA، خواص ال DNA. The DNA in various species or cells composed of same bases. يكون ال DNA في مختلف الأنواع أو الخلايا يتكون من نفس القواعد النيتروجينية. The base composition of the DNA varies from one individual to another. يكون موقع هذه القواعد بالدي ان اي يختلف من كائن إلى كائن آخر أو من فرد إلى فرد آخر. The base composition of the DNA of a given species doesn't change with age, nutritional state or environmental change. موقع القواعد النيتروجينية في الدي ان اي بالنسبة للنوع الواحد لا تختلف ولا تتغير مع العمر أو الحالة التغذوية للكائن أو تغير الظروف البيئية. The number of adenine residues is equal to the number of thymine. يكون عدد الأدينين القاعدة النيتروجينية الأدينين هي مساوية لعدد الثايمين. The DNA act as يعمل DNA ك template for DNA replication، يعمل كقالب لعملية تضاعف ال DNA. Template for DNA transcription for protein synthesis، يعمل كقالب لاستنساخ البروتين بعملية تصنيع البروتينات. Properties of the genetic material، خواص المادة الوراثية. It has the ability to store and transmit genetic material as needed. لها القابلية على خزن
ونقل المعلومات الوراثية عند الحاجة. It has the ability to transfer genetic information with minimal error. لها القابلية على نقل المعلومات الوراثية مع أقل نسبة خطأ ممكن. Physical and chemical stability, preventing the information from being lost. لها القابلية أو الثباتية الفيزيائية والكيميائية التي تمنع من فقدان المعلومات الوراثية. Capability for genetic change without major loss. أيضا لها القابلية على التغاير الوراثي بدون فقدان أي من المواد الوراثية. Structure of DNA. Nucleic acid. The chromosomes of higher organisms are composed of nucleoprotein found predominantly in the nucleus of the cells. إذن الكروموسومات في الكائنات الراقية تتكون من بروتينات نووية وتوجد في الغالب في أنوية الخلايا. Only the nucleic acids carry the genetic information in all organisms. إذن فقط الأحماض النووية هي التي تحمل المعلومات الوراثية في جميع الكائنات. The DNA is a double helix structure of the extremely thread-like macromolecule made up of the large number of nucleotides composed of nitrogenic bases, sugar and phosphate group. ال DNA هو عبارة عن شكل خيطي يكون عبارة عن double helix structure تركيب مزدوج حلزوني من جزيئات كبيرة تتكون من أعداد كبيرة من النيوكليوتيدات. هذه النيوكليوتيدات تتكون من 3 عناصر أساسية التي هي القواعد النيتروجينية والسكر بالإضافة إلى مجموعة فوسفات. The sugar in deoxyribonucleotides which is deoxyribose. يكون الشجر في ال DNA هو عبارة عن منقوص الأكسجين. Indicate that the sugar lacks an oxygen which is present in ribose sugar. إذن يكون يشير إلى أنه فاقد لذرة أكسجين التي تكون موجودة في السكر الخماسي الرايبوز. The nitrogen base is a derivatives of either purine or pyrimidine. The purine in DNA are adenine and guanine, while the pyrimidine are thymine and cytosine. تكون القواعد النيتروجينية هي مشتقة من البيورينات والبرميدينات التي تكون البرميدينات هي عبارة عن إما القاعدة النيتروجين الأدينين وكذلك الجوانين. أما بالنسبة للبرميدين فهي عبارة عن الثايمين والسيتوسين. The discovery of DNA double helix by Watson and Crick in 1953 made a revolution in biology. They led to the understanding of gene function in molecular terms. في عام 1953 اكتشف العالمان واتسون وكريك شكل ال DNA الذي يكون على شكل شريط مزدوج حلزوني، والذي قاد إلى ثورة في علم الأحياء والتي أدت إلى فهم طبيعة ووظيفة الجين في علم الأحياء الجزيئي. The important feature of their model proved. شريط الحلزون المزدوج لل DNA يمتاز بخواص مهمة. أولاً 2 double helix polynucleotide chains are coiled around a common axis and they
run in the opposite direction. يمتاز بأنه يكون عبارة عن سلاسل متعددة النيوكليوتيدات ويكون حلزوني مزدوج، وهذا الالتفاف يكون حول محور يكون الشريطين باتجاه متعاكس. The purine only linked with pyrimidine and vice versa. يكون البيورين يرتبط فقط مع البيرميدين والعكس بالعكس، حيث يكون for this reason adenine only paired with thymine and guanine only with cytosine. يكون الارتباط الأدينين مع الثايمين والجوانين مع السيتوسين. There are thousands of nucleotide pairs even in such simple organisms as viruses. هناك الآلاف من الأزواج النيوكليوتيدية حتى في أبسط الكائنات مثل الفيروسات. The diameter of the helix is 10 angstrom. Adjacent bases are separated by 3.4 angstrom. يكون أقطار الحلزون المزدوج هو 10 أنجستروم، أما المسافة بين القواعد المتجاورة فحوالي 3.4 أنجستروم. The two chains of nitrogenous bases are held together by hydrogen bond. يكون الارتباط بين القواعد النيتروجينية بواسطة أواصر هيدروجينية. The sequences of bases as a chain carrier the genetic information. القواعد النيتروجينية وتتابعاتها تحمل المعلومات الوراثية. The E. coli bacteria have a single circular chromosome with 4 million base pair. في بكتيريا القولون الإيكولاي التي تمتلك كروموسوم يكون دائري مفرد يحتوي تقريبا 4 مليون من القواعد من أزواج القواعد النيتروجينية.